رضا بالمتجر. مرحبا زينب، معك رضا. مرحبا، كيف الحال؟ أنا بخير، شكرا. أنا بالمتجر، هل تحتاجين لشيء ما؟ نعم، أظن ذلك. دعني ألقي نظرة. حسناً، نحتاج إلى البعض من الفواكه والخضر. احذر البعض من حبات التفاح وبعض حبات البرتقال. نعم، لقد اشتريت مسبقاً بعض الفواكه والخضر. اشتريت أيضاً بعض حبات الطماطم والجزر وكذلك الفلفل. زينب، هل تحتاجين شيئاً ما لطبيخ عشاء هذا المساء؟ نعم من فضلك، نحتاج الخبز والبيض. ماذا عن شطائر اللحم لعشاء الليلة؟ أظن أنها فكرة جيدة. وكم نحتاج؟ أنا حقا جائع. 6؟ لا، هذا كثير. أظن 4 كافية. وماذا أيضا؟ نعم، تذكرت. اشتري من فضلك كيسا من الأرز. أريد تحضير أرز بالدجاج لضيوفنا غدا. نعم، غدا الجمعة، كدت أنسى. ممتاز، أنت لا تنسين أبدا. أنت تعلم، ليس دائما. جيد، أراك بعد قليل. مع السلامة.